شباب الله. كبير يا ابو علي، كبير القصة، كبير يا ابو علي. شو ايه شو صاير؟ يا اخي كبير يا الله يرضى عليك، ما تتدخل، خليك هذا صابر بدك سيارتك لنروح نقيمها. اكبر يا ابو قطع، قصة كبير يا ابو علي، كبير. طالع شي شغله بنظبطها. اكبر. وين طريق يعني؟ يعني مفكرين شغله؟ لا كبير يا ابو علي، اكبر من هيك قصة. حدا منزل لك على الفيسبوك شغلات هيك، مهكر لك، منزل لك صور انت بلا. اكبر اكبر قصة، اكبر اكبر بكثير. شباب ارجعوا ان شان الله، خلص خلينا. طيب عرض يعني؟ لا عرض اكبر من هيك، اكبر. طب شو في اذا كل هدول ما شو؟ جارني. لك جارني يا ابو علي، جارني. شو؟ كل هالمشكلة على جارة؟ لكن مفكرها صغيرة يعني، ما بتخلص الا بدم. خذها منه. مين اللي جار صاحبي هون؟ خلص. مين؟ جارونا لك يا ابو الليل، عم يجارونا بالحارة. خلص ما بنطلع اليوم. الليل ما بدنا دم، طلع الجماعة. مين اللي بشر صاحبي لكن؟ خلص خلص ابو الليل خذها منه. هو بالك يا ابو الليل. ابو فرقاع. صاحب صاحبي. لك ابو فرقاع بلا، خلص شو بدك الدنيا مكركبه، الله يرضى عليك خلص. كرمالي كرمالي يا ابو علي. ما بتنحل يا ابو علي. خلص يا عيني يا شباب، خلص خلص شباب ارجعوا ارجعوا شباب خلص. شو في؟ شو في؟ مين دق عليكم؟ لك جارونا لك. يعني الشغلة كلها جارة.